قبل بداية المقطع الرجاء الضغط على زر ال like والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس من أجل تنزيل مقاطع أكثر وبشكل يومي. الله فيكم. ماما كانت لابسة، ها؟ شفتها بالليل لك من مونتاج لمونتاج، مونتاج لمونتاج. ها؟ ولا تشبه رامز. ايه. ولا بتعرفيها رامز؟ مين رامز تحت الجنب؟ رامز. مين بتعرفه؟ شكلها كثير حلوة. تشبه مايكل جاكسون. خلص انت وياها وياها. شلون بينشروا البث هون؟ على اليونان كانوا يعملوا share، هون شلون بينشروا البث؟ بيبعتوا لرفقاتهم؟ انشروا البث، نوصل 5000 شخص لحتى اسمعكم مقطع من الأغنية الجديدة اللي زمان بشتغله، وقفت شغل عليها وشغلت كثير شغلات. هلو تاكسي. كله مكياج؟ لا لا، مبيضة، هي مبيضة، ما ادري شو عم تعمل، ما عم فكرة انا اكثر وحدة ما بحط مكياج. هلا ابن خالتي، هلا حبي، هلا حسونة. دقيت هلا بس وسام سوي مغلب بمريانا ويا مين اللي طلب الطلب المستحيل هذا؟ سوي مغلب. بلا كتر قلبة. على فكرة في تعليقات تطلع عندكم ما بتطلع عندي، ما بعرف ليش. ترى وقت على الأرجيلة شفت عم بعمل بس. بس مغلب. لا انتوا ولاد. هذا العجب وسام. عم يسألوك عن شو المقطع الجديد. تلعب ببجي؟ يا زلمة في هاي نكتة تخليني من أول ما بلشت، وعم حكيك جد، من أول ما بلشت كل ما بعمل بث مباشر إلا ما يطلع هذا نقف الدين نكتجي وكوميدي و stand up comedy ويكتب لك هذا ال comment. يا رجل ملقت، والله العظيم ملقت يا رجل، لك كثير كثير، يعني هي من الأساس. أنا comment؟ ولا لا إنه عندهم يا قمة الذكاء والعبقرية، ايه إنه هي مسبة بس مو مسبة، عرفت كيف؟ wow. غير هاتفك يا أخي، أنا ما انزعجت، أنت زعجك. إذا أنا غيرت تلفوني أنت شو بتستفاد؟ صح يا عبود؟ Ver bakalım. لا عن جد بدي اخذ رايكم بال هلو اتصل بالما. تاكسي. هاتي تعي تعي تعي، شوفوا مين اجى. هاتي. هاتي لسه حاطة على الشحن سنتين. كيف بدي بين انه هاي ارجيلتي الفيب؟ بدي اقول انه ارجيلتي. اول شيء بدك تعرفي تقولي اسمها. طيب. فيب فيب تاكسي. لك لا تحطها كثير، انه لا تكبسها كثير، مشان تبين انه ارجيلتي خاطئة. غبت غبت. ليش هيك حاجبك مضروب واقع عليه انا صغير؟ عم تحرق ترى. وسام ما معنا فابولي، فافونابولي. فابولي. بيتابعوا الفيديوهات بيعرفوا. صح. طيب يلا سمعكم مقطع منها واعطوني رايكم، تمام؟ ليش ما طلع شيء؟ الله لا يخليك الحلب. ثواني بس. لا لا ثواني بس. ايه مزبوط. هلو. لا لا ما عم يشتغل الفيديو، ما عم يمشي من الاساس. وسام انا بخبى. لا لا مو حاط سماعات وما عم يشتغل. تفضل انا live. شو الفيب؟ لمين؟ لك ها يا ما بسوي فيها. والله لي سنتين اكثر، سنتين من مصلحة قلت دخلته يعني. تقول انا اخو الكبير مو هو. ايه بس سحبه والله سحبه واحنا. ايه بس دير بالك عم تحرق، عن جد عم تحرق. لا لا امبلا. لا لا. ها؟ الي بس اكبسها. ايه من جديد الي. ايه بس هي اكبسها واسحب. لا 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 هي فوقانية. هي بعد ما لا لا تلعب فيها. لا هي 600. 600. هلا هلا. حطها يعني. طالع انت في اغراضك هي كلها طول ما بدك تطلع. لا بيطلع بيطلع معنا بشبه. خلص قناعة. تحرق. ما لازم نحبس؟ لا اعطيني سوي، لا اعطيني سوي لك اياها. والله انحرقت شفتي. ما قلت هن هيك. لا ما عم تحرق. طبعا عندي فكرة هلا مؤقتا انا ما اسويه، راح اخرجها هيك export. هلا على الذمة انت بيسام؟ على الذمة بيسام. اقسم بالله فكر. شايف شايفها بالمكياج وشو رجع شفت المكياج؟ هي اللي نفس اللي بتقول يا تدفئة مركزية يا اقسم بالله حتى ما لها علاقة فيها. ايه مدري كيف بتحس انفها بيكبر وبيصغر يا رجل. والله بدي اسالك يعني شو اسالي بدك تعمل لها كانه عم يسووا فينا مقلب لك لسان الى اخر كانه جايبين. ممكن اعمل فيكم هذا المقلب. هلا ها والله ما شفتها. في شيء غلط ما بعرف شو عم يصير له. وين مع السلطة؟ لك صوت بنوم ما في. كأنه ما في نصيب، ما بعرف شو اللي صار. جرب شغل فيديو يوتيوب. ماما شغلت ما عم يطلع صوت بنوب بالجهاز بالكمبيوتر كله ما عم يطلع صوت. انتوا شوفوا. بس والله كلمة قوية لطبنجة تكون هلا انه ليش ما بعرف هذا بالاركيد. ها؟ هذا مو موصول. مو هون. هاي المرة okay وحطوه. okay okay مدري مين ما عبلي بالهاي السماعات ومنوت الصوت منه. شو؟ حكي انك يا جالس. ايه يعني ما اعرف منكم مين بده يكون، امي مثلا؟ السماعات انا بعمري ما قربت عليها، هلا حتى انتبهت انه في لهم دولاب. يعني نحن ما عندنا شغل غير سماعات. احسن مسكة. احسن مسكة. سعلة سعلة شبه. كيفك ياسمين؟ هلا. مو هيك لا. هي هي هيك عم توقفي تاكسي. شو؟ مو هيك. تاكسي. تاكسي. بس بس حلو. لا لا حلو حلو. اضحكي اضحكي. تاكسي. هي كثير ضحكت. نصل بالما؟ لا. نصل بالما؟ 100% عم تضحك ولا نفس. معلش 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 معلش. تقول انا جاي شو اسمه؟ تقول جاي يخطبوني، عم دور عريس يا بي. عم دور عريس. شو بعرفني؟ البنات هيك بزبطوا حالهم وبزبطوا البس وبزبطوا الكذا، بكون عم دور على عريس. في تعليق عم يقول لي وسام ماريا شاب ولا بنت؟ والله العظيم نفس السؤال انا عم بسأله لحالي. اذا انت بتعرف انا بعرف. اول شيء انا ما اسمي ماريا. ما من جاب سيرتك، ما بنحكي عليك نحن. اشمعنى انت حسيتيه عليك يعني؟ عادي ما بزعل عادي. يعني في بنت اثنين، بنت اثنين ليش ما ندايقها؟ بنت اثنين. بسيارة وشوف الناس. يا سمعنا ولا؟ لكن ما اشتغلت. الو نزل. كان شغال من اول شيء، هو من اول صح اشتغلت. okay رجعوا لي الحماس، حماس حماس حماس، كل حماس. 4000. رجعت لتحت. عم اقرا ال comment. يلا خلونا نسمع.